وزعما كوكا كيما هذه كاع ما تستاهلش هكا باش تجربيها وتتمتعي لي بديك التقرميشه وبهذيك البنه، وما تجيش تقهم كاع، ما تخافيهاش كاع، ما تجيش تقهم، تجي بنينه كاع ما تشبعيهاش. شوفي في العجينة هنا جيبي ليان، حطي لي فيه 3 كيسان تاع فرينه، صنتي لي مليح راني راح نهضر. ديري 3 كيسان فرينه وديري رشه تاع ملح يا ربي هكا نص مغرف صغيرة، وديري مغرف كبيرة تاع زيت ومغرف كبيرة تاع خل و paquet خمارة تاع الكاطو. هادو قاع ديريهم كيما هاك وفرغي عليهم كاس تاع ما دافي. راكي تلمي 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 ساعة ساعة، زيدي جغمه حتى تلم لك عجينه، ما ديريهاش قاصحة بزاف وما تطلقيهاش بزاف تجيك مبجبجه من بعد تغبنك. خلفيها خليها على جهة، وجيبي لي هنا مارغرين تاع التوريق، ديري لي قيس 400 غرام. ايوا هذيك المارغرين كي تشريها خليها على برا تقعد لك طرية باه طيقي تمشيها في العجينة. حلي ديك المارغرين تاعك كيما درت لها هكا بيديك شغل، عجنيها وحلي هذيك المارغرين هذيك، ومن بعد جيبي العجينة تاعك اللي تخليها تريح غير نص ساعة ولا، وبداي تخدمي فيها هذيك العجينة. دردري الفرينة وحلي عجينتك كيما هاك، وحطي هذاك المارغرين في الوسط وطبقيها كلي راكي طبقي في البرية تاع. المهم طبقيها وصاي كيما كي تشوفي. ايا اش تديري دروك هنايا؟ قبل ما تبداي تحلي في العجينة قضبي داك المطرق وراكي طبزي طبزي في المارغرين باه قاع تتمشى. حليها بالطول وطبقيها، مين تطبقيها عاودي غير تما ودوريها، عاودي حليها بالطول. المهم كيما درتي التطبيقه الاولى كمليها كاع على 3 خطرات. هذه التطبيقه ديريها 3 خطرات، ما نقولوا حنا 3 تاع الخطرات، وانتي تطبقي كيما هاك، راكي تحلي بالطول وتطبقي وتعاودي تحلي بالطول وتطبقي وتعاودي تحلي بالطول وتطبقي، وساعة على ساعة نفضي الفرينة من الداخل. هاد الفرينة من الداخل هي اللي ما تخليلكش العجينة تاعك تورق، فهمتوا؟ هي كيما هكا كيما راني ندير خيتي، قلت لك طبقي وسقدي، من بعد عطيها هكا بالمطرق صوطه ولا زوج وغلفيها وحطيها في ال congélateur ساعة ولا 45 دقيقة في الفريجيدير تحت. كي تفوت عليها هذاك الوقت وتبرد لك مليح، تجبديها قسميها على زوج. هنا رايحين نديروها كوكا في سني واحد، سني تاع cuisinière ولا سني كبير تاع 30 على 40 سنتيم. روحي شعلي كوشة تاعك تحمى ودردري الفرينة وحلي عجينتك على حساب السني، ما ترقيهاش بزاف باش تورق لك غاية، وفرغي عليها شكشوكه. انا هنا شكشوكه طيبتها بحبه بصل، حبه طوماطيش، نص مغرف طوماطيش تاع قوطي، ملح وحرور وزيت. هذا مكان ما تكثروش شكشوكه بزاف هكا باش الكوكا تاعكم الحبات تاعكم تجيكم متحوفه، ما تجيش مغنجقه طرف طاير من طرف طاير من. ايوا ديري الفرامج وكل شيء، عاودي غلفي من الفوق بهذيك العجينة اللي بقات لك، وقلعي الزايد كاع الحاشية، قلعي الزايد بصح ماشي تهرميها كاع، ماشي كاع واه ماشي كاع تهرميها هكا باه طيقي تلصق العجينة الفوقانيه مع التحتانيه. اللي بغات ديري الماء ديري الماء باش تلصقيها مليح. اطراسيها قبل ما تقطعيها، ملي تطراسيها دهنيها بصفار بيض، تكوني دايرة عليه جغمه تاع حليب، دهني وزوقي بالزواتن عادك باش تقطعيها. قطعي حتى لتحت ما تخافيش، ودخليها طيب على نار تكون متوسطه، خليها تتورق غير في غرضها كاع ما تتقلقيش عليها. كي تشوفي الحموريه طلعت للفوق شعلي من فوق، حمريها غير فتاته وخرجيها، وشوفي هذيك الكوكا كي جات. شوفي بزاف بزاف اللي داروها وراهم لا يشكروا ويرحموا.